شاب تعرفيش ما فين؟ تلاقيها مع رياض. يا بنتي ليه عارفه كل حاجه؟ سونا انا عاوزاك في موضوع مهم. خير؟ تعال اقولك. بصراحه يا سونا مش عارفه اشيلك من دماغي، وكل ما بشوفك مع مها بتجنن. بحبك يا اخي. الكلام ده ملوش لازمه يا جان، علاقتنا انتهت من زمان، وبعدين اللي بينا ما كانش حب، كان حاجات تانية. بالنسبه لي بس بالنسبه لي كان حب والحاجات التانية. ما توهميش نفسك عشان ما نفتحش القديم ونوسخ بعض. خلينا اصحاب احسن.